السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد متعلق بمادة محيط الأرض استعدادا للامتحان الجهوي. إذا فكنا سبق وبدينا الملخصات الخاصة بالاستعداد للامتحان الجهوي، والآن وصلنا لآخر ملخص وهو الخاص بالمناعة، مناعة الجسم، l'immunité. من بعد هذا الفيديو هذا غادي نبداو واحد الجزء اخر من الاستعداد، وهو غادي نشوفوا فيه امتحانات جهويه. اذا فغادي نحاولوا نخدموا امتحانات جهويه خاصه بالمسلك الدولي بوحده، وغادي نشوفوا امتحانات جهويه خاصه بالمسلك العام. اذا غادي نشوفوا امتحانات جهويه بالفرنسيه وامتحانات جهويه بالعربيه، هكذا باش نستعدوا نكملوا الاستعداد ديالنا. اذا نبداو الدرس ديالنا. بالنسبه للدرس ديال اليوم فهو كيتكلم على مناعه الجسم، ليمينيتي كما مكتوب هنايا. هنا شنو وضعت خطاطه كتلخص المحاور الاساسيه ديال هذا الدرس كما جاء به الاطار المرجعي. اذا ففي الاطار المرجعي فبالنسبه لهذا الدرس هذا كيتكلم على المحاور التاليه. اذا في المحور الاول عندنا فيه غادي نشوفوا ليمينيتي نون سبيسيفيك. اذا المناعه غير النوعيه، كتسمى المناعه غير نوعيه او كتسمى المناعه طبيعيه، ليمينيتي ناتوريل. اذا كنقولوا ليمينيتي نون سبيسيفيك او بيان ناتوريل. اذا المناعه غير نوعيه شنو غادي نشوفوا فيها؟ غادي نشوفوا فيها لي باريير ناتوريل، غادي نشوفوا فيها الحواجز الطبيعيه، وغادي نشوفوا لا رياكسيون انفلاماتوار. هاد لا رياكسيون انفلاماتوار اللي كتسمى الاستجابه الالتهابيه غادي نشوفوا فيها جوج ديال المصطلحات مهمه خاصنا نعرفوها، اللي هي لا ديابيدوز اللي هي الانسلال. شنو كيعني الانسلال؟ وغادي نشوفوا لا فاغوسيتوز. لا فاغوسيتوز كتعني لنا البلعامه. فشنو كتعني البلعامه؟ اذا هذا بالنسبه للجزء الاول من هذا الدرس هذا. في الجزء الثاني غادي نتعرفوا على مناعه، النوع الثاني من المناعه. اذا فهنايا النوع الاول او وسيله الدفاع الاولى في المناعه كتسمى المناعه غير النوعيه. ملي كتفشل هذه المناعه غير النوعيه فالجسم كيمر للاستجابه الثانيه. اذا الخط الدفاع الثاني، اسم ديالو المناعه النوعيه. اذا فهذه تكون اكثر قوه من الاولى واكثر فعاليه من الاولى. اذا في المناعه النوعيه ليمينيتي سبيسيفيك فيها جوج ديال المسالك، كاين مسلك خلطي وكاين استجابه مناعيه خلويه. اذا فهنا ريبونس ايمونيتير هيمورال، اذا فاستجابه مناعيه خلطيه. وبالنسبه للنوع الثاني من المناعه النوعيه فكتسمى الاستجابه المناعيه الخلويه. اذا فهكذا بحال هذا غادي نتسماو بحال الفهرس. هنا كنشوفوا المحاور الاساسيه اللي هكذا باش نكونوا عارفين فين كنمشيو في الدرس في المراجعه ديالنا. اذا اول شيء غادي نبداو به هو هاد ليمونيتي نون سبيسيفيك، المناعه غير نوعيه. لاحظوا معايا. اذا كبدايه للدرس فهنا عندنا introduction كيف كيبان لكم. L'introduction face aux agressions des agents pathogènes de l'environnement, micro-organismes pathogènes. إذا فهنايا كوسيلة دفاع ضد المتعديات المجهرية الضارة، لأننا قلنا سابقا في الدرس السابق على أن هنالك متعديات مجهرية ضارة، وهذه المتعديات المجهرية الضارة عندهم واحد الخطورة كتجلى مثلا في إفراز السمين، لا سكريسيون دي توكسين، كيتوفروا مثلا، وكذلك لا ملتيبليكاسيون رابيد، التكاثر السريع. اذا هنالك عده خطورات كيتميزوا بهم المتعديات المجهريه كيف ما سبقنا وذكرنا في الفيديو السابق. فهنايا كوسيله دفاع ضد هذه المتعديات المجهريه الضاره فالمناعه كتوقف كحاجز او تحول دون ان يتسببوا في اضرار بالنسبه للجسم ديالنا. اذا الجسم réagit selon deux modalités de défense. إذا فالجسم كيدير واحد ردة فعل وعن طريق نوعين استجابتين. deux modalités de défense, l'immunité non spécifique et l'immunité spécifique. كيف ما ذكرنا هنايا. إذا هنا عندنا l'immunité non spécifique وهنا عندنا l'immunité spécifique. غادي نبداو اولا بالimmunité non spécifique، المناعة غير النوعية اللي كتسمى كذلك immunité naturelle، المناعة الطبيعية. إذا فنقولوا l'organisme dispose d'une défense lui permet en permanence de s'opposer à la pénétration des microbes. إذا فبالنسبة للجسم ديالنا فهو كيتوفر على وسائل دفاع تحول هذه وسائل الدفاع دون دخول الجراثيم إلى الجسم.
cette défense est l'immunité non spécifique. إذا فهنا هذا الدفاع هذا فكيتسمى مناعة غير نوعية. C'est-à-dire qu'elle s'oppose à toutes sortes de microbes sans distinction. علاش سميناها غير نوعية؟ لأن هذه قال لك أنها كتحول دون دخول جراثيم، أو هي وسيلة دفاع ضد الجراثيم بصفة عامة. يعني ما كاينش جرثوم معين كتحبسه أو كتقضي عليه. إذا فأي جرثوم كيبغي يهدد سلامة الجسم فهي تحول دون ذلك. إذا كيف ما كان نوع الجرثوم فهي وسيلة دفاع ضد ذلك الجرثوم، سواء كان جرثوم قوي أو جرثوم ضعيف. إذا فكيلقى قدامه هذه وسيلة الدفاع، الخط الأول من وسائل الدفاع اللي هي المناعة الطبيعية أو كتسمى المناعة غير النوعية. إذا فغادي نتعرفوا على، لاحظوا معايا المناعة غير النوعية شنو أول شيء غادي نشوفوا فيه؟ غادي نشوفوا فيه لي باريير ناتورال، غادي نشوفوا الحواجز الطبيعية. إذا فالجسم ديالنا كيتوفر على حواجز، هذيك الحواجز ما كتخليش أن الجرثوم يدخل للجسم ديالنا. شنو كيتسماو هاد الحواجز؟ كيتسماو الحواجز الطبيعية، لي باريير ناتورال دو كور، الحواجز الطبيعية للجسم. Les barrières naturelles sont les premières barrières de défense de l'organisme. إذن فهي أول حواجز بالنسبة للدفاع ديال الجسم contre les micro-organismes pathogènes ضد الجراثيم الممرضة. On distingue deux types de barrières comme sont présentés dans le schéma ci-dessous. إذن فهنا غادي نشوفوا جوج أنواع ديال الحواجز كيف ما هو موضح في الوثيقة أسفل. فهنا عندنا، لاحظوا معايا مكتوب هنا باريير ميكانيك، حواجز ميكانيكية باللغة العربية، وعندنا باريير شيميك، حواجز كيميائية. إذا فسولونا قالوا لنا شنو هما أنواع الحواجز بالنسبة اللي كيتوفر عليهم الإنسان؟ حواجز طبيعية. إذا فالحواجز الطبيعية تنقسم إلى نوعين، حواجز ميكانيكية وحواجز كيميائية. دابا نتعرفوا على الحواجز الميكانيكية شنو هما. الحواجز الميكانيكية هم أهداب، الحركة ديال الأهداب اللي كيتواجدوا في المسالك التنفسية، مسالك التنفسيه سواء في الانف، في الرغامه، في الني او بيان لو تراشي. اذا تما كيتواجدوا دي سيل، كاين واحد الحركه ديال الاهداب، هذيك الحركه ديال الاهداب ما كتخليش ان الجراثيم تدخل لداخل الجسم. اذا هنايا هادو كيتسموا لي موفمون دي سيل، حركات الاهداب، هذه من الحواجز الميكانيكيه. عندنا لابو، اذا فالجلد كذلك، الجلد هو كذلك فهو حاجز ما كيخليش ان الجراثيم تدخل داخل الجسم ديالنا. وكذلك ميكوز دو لانتستان غريل وغرو انتستان. اذا فكذلك هنا عندنا الاغشيه المخاطيه. الاغشيه المخاطيه فين كنلقاوهم؟ لي ميكوز كنلقاوهم على داخل الانبوب الهضمي، كنلقاو مثلا على مستوى الماء الدقيق، على مستوى الماء الغليظ، فكنلقاو ميكوز انتستينال وبيان ميكوز دو غرو انتستان. فهذيك الميكوز، هذيك الاغشيه المخاطيه، فهي ما كتخليش ان الجرثوم ينتقل لداخل الجسم. إذا فهادو كيتسموا حواجز ميكانيكية، أغشية المخاطية، الأهداب والجلد، هي دي حواجز ميكانيكية، دي باريير ميكانيك. دابا بالنسبة لي باريير شيميك، لي باريير شيميك شكون هما؟ لي باريير شيميك هما دوك الإفرازات اللي كيفرزهم لنا الجسم، فهي ما كتخليش الجرثوم، فهي كتكون كوسيله دفاع ضد الجرثوم. مثلا يدخل شي جرثوم كيتفرز هذيك الافرازات، او هذيك الافرازات تقدر تكون هي كتوفر واحد الظروف غير ملائمه لتكاثر الجرثوم، بحال مثلا الافرازات اللي كتكون على مستوى المعده. الافرازات اللي كتكون على مستوى المعده كتميز المعده بواحد الافراز ديال HCl، حمض الكلوريدريك، اللي كيكون يعني كيؤدي الى كتكون واحد الحموضه على مستوى المعده. الحموضه هذه كتلعب دور في الهضم، وكذلك هذه الحموضه هذه ديال المعده فهي تحول دون تكاثر الجراثيم، هي كتوفر واحد الظروف غير ملائمه لتكاثر الجراثيم. اذا فهنايا هذا الافراز ديال هذه الماده الكيميائيه، الحموضه هذه على مستوى المعده، فهي من الحواجز الكيميائيه، لانه واحد الماده كيميائيه. الدموع، لي لارم، ميكوز نازال، الافرازات على مستوى الانف، لا ساليف، اللعاب، السيور، العرق، سوك غاستريك اللي كنتكلموا عليه الان، العصاره المعديه، سيكريسيون دي فوا جينيتال، افرازات تناسليه، كلها افرازات فهي من الحواجز الكيميائيه. اذا هكذا غادي نكون صنفنا الحواجز الى نوعين، حواجز ميكانيكيه وحواجز كيميائيه. السؤال طالبين منا هنا à partir du schéma ci-dessus déduit les barrières mécaniques et chimiques du corps. اذا فهنا مطلوب مننا نعطيو نقولوا شكون هما لي باريير ميكانيك ولي باريير شيميك. صافي الان تمكننا من التعرف عليهم، نقدروا نجاوب بسهوله. لي باريير ميكانيك سي سون لا بو، لي ميكوز، les cils de la trachée.
les barrières chimiques, la sueur, les larmes, le muqueuse nasale, la salive, le suc gastrique et les sécrétions de l'appareil génital. La question 2 indique le rôle de ces barrières dans la protection de l'organisme. إذا فهي كيلعبوا دور دفاع تحول دون دخول الجراثيم إلى داخل الجسم. كنقولوا les barrières naturelles empêchent يعني تمنع أو تحول empêche la pénétration تحول دون دخول الجراثيم empêche la pénétration des micro-organismes à l'intérieur du corps. Voilà. D'abord غادي نمروا هاد لي باريير هادو اللي قلنا ميكانيك و بيان شيميك. اذا فممكن مثلا ناخذ على سبيل المثال لابو. كاينه حاله كاين واحد ليكسيبسيون كاين واحد الحاله خاصه انه ممكن الجرثوم انه يقدر يخترق يخترق الجلد مثلا على سبيل المثال. امتى ممكن الجرثوم يخترق الجلد؟ اذا فاذا كانت هنالك جرح. اذا فهنا غادي نشوفوا مثلا اذا كان جرح شنو ممكن يوقع. اذا هنا غادي نتكلموا على la réaction inflammatoire. إذا فلا réaction inflammatoire اللي كتسمى الاستجابة الالتهابية أثناء الجرح ماذا يحدث؟ لاحظوا معي. إذا la réaction inflammatoire هي كذلك داخلة في الاستجابة غير نوعية، داخلة في وسيلة الدفاع اللي كنتكلموا عليها هنا l'immunité non spécifique. إذا la réaction inflammatoire, la réaction immunitaire inflammatoire. Au niveau d'une blessure, les micro-organismes pathogènes parviennent à pénétrer dans l'organisme, contamination et se proliférer infection. إذا فهنايا على مستوى الجرح فالجراثيم هنا كتستغل المكان ديال الجرح وكتدخل داخل الجسم، كتدخل داخل مكان الجرح. Le système immunitaire met en place une défense, c'est la réaction immunitaire inflammatoire. هنايا الجسم ديالنا ما غاديش يبقى كيتفرج في هذوك الجراثيم، لان خاصو يدير واحد الرده ديال الفعل. اذا رده الفعل اللي كتكون ضد هذه الجراثيم اللي دخلات المكان ديال الجرح فكتسمى لا رياكسيون immunitaire inflammatoire، استجابه مناعيه التهابيه. qui se traduit par 4 symptômes. وهذه الاستجابه الالتهابيه فكتمثل في 4 ديال الاعراض. كيبانوا لنا 4 ديال الاعراض غادي نشوفوا غنتعرفوا عليهم الان. اذا ف4 ديال الاعراض شنو هما؟ لا روجور الاحمرار، لو غونفلومون الانتفاخ، l'augmentation locale de la température ارتفاع محلي في درجه الحراره على مستوى الجرح، اي لا دولور وكنشعروا بالالم. مثلا هذا الجرح حنا كنشعروا بالم على مستوى الجرح كيف كيبان لنا هنايا. هنا عندنا في هذه الصوره هذه. Les schémas ci-dessous représentent des modèles explicatifs des symptômes de la réaction inflammatoire. إذا فهنايا غادي نفهموا أكثر من خلال هاد الشيما هذه اللي عندنا هنايا، غادي نفهموا أكثر هاد الأعراض اللي تكلمنا عليهم سابقا. فهنا غادي نبداو لا بينيتراسيون دي ميكروب. إذا فهنا غير كي تكون واحد بليسور يعني جرح، فهنا لا بينيتراسيون عندنا الميكرو اورغانيزم كيدخلوا المكان ديال الجرح. شنو غادي يديروا؟ غادي يلقاو ظروف ملائمه، ميليو فافورابل، غادي يلقاو طومبيراتور، غادي يلقاو لي نوتريمون، غادي يبداو يتكاثروا، غادي يديروا ملتيبليكاسيون رابيد. لاحظوا معايا كذلك هنايا شنو عندنا تيرمينيزون نيرفوز. اذا نهايات عصبيه على مستوى شنو هو هذا الجلد. الجلد كيتكون من طبقتين، الطبقه العلويه كتسمى البشره ليبيديرم، والطبقه السفليه كتسمى الادمه لو ديرم. اذا فهنايا على مستوى الجلد شنو كنلقاو تيرمينيزون نيرفوز، كنلقاو نهايات عصبيه. شنو هو الدور ديال النهايات العصبيه؟ النهايات العصبيه فعندهم علاقه بالحساسيه الشعوريه. اول درس شفناه في هذه الدوره هذه. اذا في الحساسيه الشعوريه قلنا ان الجلد كيلعب دور مستقبل حسي خاص بحساسيه الشعوريه اللي هي اللمس. اذا فهنا مثلا الى وخذتنا واحد الشوكه او تعرضنا للجرح، اذا فالجلد غادي تنشا واحد السياله عصبيه. اذا فهنايا هذيك النهايات العصبيه شنو غادي يديروا؟ غادي ينقلوا ديك السياله العصبيه الحسيه في اتجاه باحه اللمس اللي كتواجد خلف شق رولاندو. اذا فتماك غادي توصل السياله العصبيه الحسيه وغادي نشعروا بالالم. اذا فهنا السياله العصبيه اين تنشا؟ اذا فاذا قلنا مثلا شنو هو السبب ديال الشعور بالالم، غادي نقولوا بسبب اهاجه هذه النهايات العصبيه، la stimulation de ces terminaisons nerveuses. فوالا. اذا فهنا عندنا كذلك هنا فيسو سونغان، عندنا شعيره دمويه. اذا فلاحظوا معايا هنا عندنا بينيتراسيون دي ميكروب. نشوفوا لا رياكسيون انفلاماتوار، نشوفوا الاستجابه الالتهابيه شنو كيوقع في الاستجابه الالتهابيه. لاحظوا معايا هنا عندنا هذا اللي بالاصفر اللي كيبان لنا هنايا،
شنو هو هنا الدم؟ خاصنا نعرفوا اولا الدم المكونات ديالو. الدم كيتكون هو عباره عن سائل، فهاد السائل هذا كنلقاو فيه بلازما، وكنلقاو فيه كذلك الخلايا الدمويه. شنو كنلقاو في الدم؟ كنلقاو لي بلاكيت سونغين، كنلقاو لي غلوبول روج، وكنلقاو لي غلوبول بلون. هادو هما الخلايا الدمويه. فهنا اللي كيهمنا حنا الان، فهنا على مستوى الجرح فشنو اللي كيخرج السائل، يعني البلازما كتخرج، وكيخرج ثاني مع الكريات الدم البيضاء. لي غلوبول بلون هما اللي كيلعبوا دور، هما الجنود ديال المناعه. اذا فهنا هما هادو لي غلوبول بلون كيخرجوا للمكان ديال الجرح، وكيخرج معاهم البلازما. اذا فهاد الغلوبول بلون شنو غادي يديروا؟ هما الجنود اللي غادي يمشيو يقضيو على دوك الجراثيم، هما اللي غادي يمشيو يقضيو على الجراثيم اللي دخلات. اذا كيف ما عندنا هنايا مكتوبين غلوبول بلون، كريه بيضاء، وكتسمى فاغوسيت لانها هي كتقوم بظاهره البلعامه. شنو هي ديك المهاجمه ديال الجرثوم، كتقوم بالمهاجمه ديالو، كتسمى فاغوسيتوز يعني البلعامه. وهنايا هذا الخروج ديال الكريه البيضاء من الشعيرات الدمويه شنو كيتسمى الانسلال، هي ديابيتيز. الا بقيتوا عاقلين معايا، هاي الاستجابه الالتهابيه كتمثل في جوج ديال العمليات. البلعامه هي ملي كيهاجم الكريه البيضاء كتهاجم الجرثوم، ولا ديابيتيز كتكون هي الاولى، لانه هذاك الخروج ديال الكريه البيضاء من الشعيرات الدمويه كتسمى لا ديابيتيز الانسلال. وملي كتخرج الكريه البيضاء كتمشي كتهاجم الجرثوم، وهذا كيتسمى بالبلعامه، لا فاغوسيتوز. فوالا. اذا هنا هذه هي الاستجابه الالتهابيه. دابا نشوفوا لا كيسيون شنو طالبين منا هنايا. établir la relation entre les symptômes de l'inflammation et les modifications constatées au niveau de la plaie. اذا فقالوا لنا هنايا غادي نديروا واحد العلاقه، نحاولوا نربطوا شي علاقه ما بين هاد الشيء اللي كيوقع هنايا مع الاعراض هما اللي ذكرنا هنا: روجور، غونفلومون، l'augmentation locale de la température et la douleur. اذا فغادي نربطوا علاقه ما بين هذا الشيء اللي كيبان لنا ومع هاد الاعراض. شنو غادي نقولوا؟ ممكن نرسموها على شكل جدول. هنا عندنا لي سيمبتوم هما هادو الاعراض كيف كيبان لنا هنايا: روجور اي شالور. اذا الاحمرار وارتفاع درجه الحراره. النتيجه ديلاتاسيون دي كابيلار سانغين. اذا هنايا على مستوى الجرح فكتنتفخ الشعيرات الدمويه. ملي كتنتفخ فهنا كيكون واحد الصبيب دموي كبير، لان الدم كيجي هنا بواحد الكميه كبيره باش يحاول يجيب كريات دم بيضاء. اذا فالدم اللي كيتم جاي هنا بواحد الصبيب دموي كبير، اذا فحنا كنعرفوا ان الحراره ديال الجسم كتكون هي 37 دوغري. اذا فهنا بحال ان الشعيره الدمويه كتمدد، وبالتالي هنا كتولي واحد درجه الحراره مرتفعه على مستوى مكان ديال الجرح، وكيكون كذلك عندنا روجور احمرار. نتيجه هنا عندنا واحد الصبيب دموي. اذا احمرار وارتفاع درجه الحراره نتيجه تمدد الشعيره الدمويه على مستوى الجرح. غونفلومون، الانتفاخ. هذا الانتفاخ هذا نتيجه ماذا؟ نتيجه لاحظوا معايا خروج شنو اللي خرج هنا من الدم؟ خرجت البلازما وخرجت الكريات البيضاء. اذا الخروج ديال البلازما والكريات البيضاء هو السبب في الانتفاخ على مستوى الجرح. اذا لا سورتي دي بلازما اي دي غلوبول بلون دي فيسو سانغين فير لا زون بليسي، كيخرجوا من الشعيره الدمويه في اتجاه المكان المجروح، المكان الجرح. دولور. اذا فغادي نشوفوا هنايا لا دولور نتيجه اهاجه هاد النهايات العصبيه. اذا ستيمولاسيون دي تيرمينيزون نيرفوز دو فيبر سونسيتيف دو لا بو. اذا فهنا كخلاصه غادي نقولوا لي ميكانيزم دو لا ريبونس ايمونيتير انفلاماتوار. اذا الاليه ديال الاستجابه المناعيه الالتهابيه كتمثل فيما يلي: لي سيل ايمونيتير اللي كيتسماو الخلايا المناعيه كيتسماو لي فاغوسيت، البلعميات هادو كيتسماو لي فاغوسيت، هاد لي غلوبول بلون اللي هاجموا الكريات البيضاء، اللي هاجموا الجراثيم فكيتسماو كريات بيضاء، كنسميوهم كذلك لي فاغوسيت البلعميات، لانهم كيقوموا بعمليه البلعمه اي مهاجمه الجرثوم. اذا لي سيل ايمونيتير لي فاغوسيت البلعميات كيت لي فيسو سانغين اترافير لا باروا. اذا فكيخرجوا من الشعيره الدمويه عن طريق وكيخترقوا هاد لا باروا، هاد الغشاء ديال الشعيره الدمويه كتخترق. اذا كيت لي فيسو سانغين اترافير لا باروا، هذيك ما يسمى الاختراق ديال الشعيره الدمويه فكيتسمى ديابيتيز الانسلال. الانسلال هو خروج الكريه البيضاء من الشعيره الدمويه، كيتسمى الانسلال لا ديابيتيز.
يعني كنعنيو بيه quitte les vaisseaux sanguins à travers la paroi, diabetes. Et elle se dirige vers les microbes au niveau de la plaie pour les attaquer. C'est le phénomène de la phagocytose. إذا هو كيمشيو كيهاجموا الجراثيم كيهاجموها، وهذا ما يسمى بالفاغوسيتوز، كيتسمى بالبلعمة. إذا ممكن نلخصوا البلعمة فيما يلي. لاحظوا معايا. إذا عندنا ديابيتس، الانسلال هو خروج كرية البيضاء اللي كتسمى فاغوسيت، كتخرج من الشعيرة الدموية وكتمشي في اتجاه ديال الجرح، اتجاه الجرثوم. وهنايا الفاغوسيتوز، هنا الفاغوسيتوز يعني البلعمة كتتم عبر أربعة المراحل كتميز بهم البلعمة. المرحلة الأولى كتسمى اديزيون. شنو كتعني؟ فكتعني فيكساسيون. هنا البلعمية الكرية البيضاء كتلتصق بالجرثوم، كتمشي كتلتصق به. هذه أول مرحلة من مراحل البلعمة. هذه المهاجمة ديال الجرثوم كتسمى عبر أربع مراحل. المرحلة الأولى كتسمى لا فيكساسيون، يعني التثبيت باللغة العربية، التثبيت، أي اديزيون أو بيان فيكساسيون. لو فاغوسيت، نشوفوا شنو كيعنيو بهاد اديزيون. Le phagocyte s'approche de la bactérie et la fixe. إذا كتلتصق كتقرب للجرثوم وكتلتصق به. المرحلة الثانية كتسمى ingestion، يعني البلع. إذا ingestion، le microbe est enfermé à l'intérieur d'une vésicule، يعني هنا الجرثوم فهو داخل واحد الفجوة، قامت ببلعه ودخلته داخل وهو داخل فجوة، كيف كيبان لنا هنا فجوة هاضمة كيبان لنا هنا. من بعد كتجي مرحلة ديال الهضم، لا digestion. Digestion c'est la dégradation du microbe par les enzymes، يعني هضم الجرثوم عن طريق انزيمات. والمرحلة الأخيرة 4 يعني طرح الحطام، rejet des débris ou bien déchets. كنقولوا rejet des débris ou bien déchets. Les débris ou du microbe sont rejetés en dehors de la cellule. إذا فهنا كطرح الحطام خارج الخلية، خارج الكرة البيضاء. Conclusion، إذا فكخلاصة لهذه الاستجابة المناعية غير نوعية طبيعية. إذا غادي نقولوا l'immunité naturelle ou non spécifique comporte les barrières naturelles. إذا فالاستجابة المناعية غير نوعية فكتكون من حواجز طبيعية اللي صنفناهم لجوج، باريير ميكانيك، باريير شيميك. وكتكون كذلك هذه الاستجابة المناعية الطبيعية كتكون la réaction inflammatoire intervient quand la barrière mucocutanée est franchie. هنا بالنسبة لا باريير اللي كنقولها ديال الميكوز، مثلا داخل الميكوز كنا نعنيو به الأغشية المخاطية، يعني داخل اللي كيتواجدوا على مستوى المعي الدقيق او المعي الغليظ، فملي كيتخترق يعني مثلا كيكون جرح فكتوقع انفلاماسيون. او مثلا على مستوى الجرح كما شفنا هنايا في هذا المثال كوتاني، يعني على مستوى الجلد. على مستوى الجلد اذا تم اختراق عن طريق جرح فهنا الجرثوم كيدخل وكتم لا رياكسيون انفلاماتور، كيكون واحد الاستجابه التهابيه. كذلك الالتهاب على مستوى الجرح هو المثال اللي كنا خدينا. إذا فرانشي l'immunité naturelle est immédiate. هنا بالنسبة لمميزات المناعة الطبيعية، فهي أنها فورية، يعني غير كيدخل الجرثوم من المكان ديال الجرح فخاص البلعمية خاصها تمشي تهاجمه. إذا immédiate يعني فورية، s'effectue par des phagocytes directement après l'infection microbienne. إذا فمباشرة بعد العدوى بالجرثوم فكتم هذه العملية ديال الاستجابة المناعية اللي هي قلنا طبيعية، يعني رياكسيون انفلاماتوار. نون سبيسيفيك وهي غير نوعيه، يعني اي جرثوم دخل فخاصها تمشي تهاجمو كيف ما كان النوع ديالو، ماشي غادا تختار ما بين الجراثيم هذا غادي نقدر عليه نمشي نهاجمو، هذا ما نقدرش عليه ما نمشيش نهاجمو. لا، اي جرثوم دخل للجسم فخاص الجسم يدير واحد لا رياكسيون. اذا نون سبيسيفيك الي ايدونتيك كيل كو سوا لو باثوجين، اذا فهي كتكون متشابهه كيف ما كان النوع ديال الجرثوم. وهي انيفيكاس، يعني انيفيكاس شنو كتعني انيفيكاس؟ يعني انها ما كتكونش فعاله وليست فعاله. اذا فممكن انها ما تنجحش هذه الاستجابه المناعيه، هذه الرياكسيون انفلاماتور، هذه الاستجابه المناعيه الالتهابيه ممكن ما تنجحش. ممكن ان الجرثوم هو يقضي على الكريه البيضاء، اذا الا كان شي جرثوم اللي هو خطير. إذا inefficace غير فعالة. elle peut échouer à lutter contre certains microbes، ممكن أنها تخسر ما تقدرش تقضي على بعض الجراثيم. il est rapide quelques heures
1 heure à 12 heures. اذا فايلي تكون استجابه مناعيه فوريه سريعه من ساعه حتى ل 12 ساعه. سون ميموار ايمونيتير، ما كتبقاش عاقل على داك الجرثوم. اذا فهنا سون ميموار يمكن نعنيو بان ما عندهاش ذاكره. هذه الاستجابه المناعيه غير نوعيه ليست لها ذاكره، يعني ماشي كتبقى عاقل على داك الجرثوم، لا. اذا فالجرثوم الى دخل المره الاولى كدير واحد الاستجابه، الى دخل المره الثانيه كدير نفس الاستجابه، يعني نفس الوقت. احنا غادي نشوفوا بالنسبه للاستجابه المناعيه النوعيه فعندها ذاكره، يعني الجرثوم الى دخل المره الاولى كتستغرق واحد المده باش تعرف عليه، والى دخل المره الثانيه هادشي بالنسبه للاستجابه المناعيه النوعيه اللي غادي نشوفوا من بعد. فإلا دخل الجرثوم قلنا المره الاولى كتستغرق وقت باش تعرف عليه الكريات البيضاء، فإلى دخل المره الثانيه فدغيا مباشره كتمشي تقضي عليه لان عندها الذاكره، كتبقى عاقله عليه. بينما هاد الاستجابه المناعيه غير نوعيه ما عندهاش ذاكره، لا تتوفر على ذاكره. فوالا، اذا هكذا غادي نكونوا كملنا هذا الجزء هذا من الاستجابه المناعيه غير نوعيه نون سبيسيفيك. اذا شنو بقى لنا الان؟ بقى لنا الاستجابه المناعيه النوعيه. اذا فغادي نحاولوا نوضعوا نديروا جوج ديال الفيديوهات بالنسبه للمناعه. الفيديو الاول اللي هو هذا كملنا فيه الاستجابه المناعيه غير نوعيه. في الفيديو الثاني غادي نكملوا فيه ان شاء الله الاستجابه المناعيه النوعيه. اذا شكرا على التتبع ديالكم.